السلام عليكم. كيتعتبروا المرايات صلة وصل ما بين السائق والعالم الخارجي ديال المركبة ديالو، وبالتالي كيمكن نصنفوهم ضمن الأجهزة السلاماتية المهمة الموجودة في المركبة واللي كتساعد السائق أثناء السياقة، بحيث كتسمح ليه بنظرة غير مباشرة مراقبة كل ما يمكن يدور في جوانب المركبة وفي الخلف ديالها. ولهذا واجب على السائق عند الركوب في المركبة ديالو ضبط المرايات بشكل صحيح من بعد ضبط وضعية الجلوس. ضبط المرايات بشكل صحيح كيمكن من تقليص النقاط العمياء، يعني les zones mortes، وهذا ما كيمنعش السائق عن تغيير الاتجاه يدور راسو باش يتاكد من عدم وجود اي مركبة او مشاة في المحيط ديال المركبة ديالو. سؤال الحلقه: الوضعية الصحيحة لضبط المرايات هي الوضعية اللي في الصورة رقم 1، الجواب 1. اللي في الصورة رقم 2، الجواب 2. اللي في الصورة رقم 3، الجواب 3. اللي في الصورة رقم 4، الجواب 4. الجواب الصحيح هو الجواب رقم 2، 3 و4.